السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في قناة فاتي كوكينغ. وصفة اليوم كيكة رخامية خفيفة وظريفة. ندير زوج حبات تاع البيض ونزيد كاس سكر ونخلطهم مليح، ونضيف قرصة تاع الملح وملعقة صغيرة la vanille. نكمل نخلط ونضيف عليهم كاس غير ربع زيت. نضيفو كاس حليب. ومن بعد نضيف الفارينة تاعي، انا هنا استعملت 3 كيسان. نزيدو الكاس الثاني وكيس ونص خميرة كيميائية. ثم نضيف الكاس الثالث ونكمل نخلط حتى نتحصلوا على هذا القوام. من بعد نقسم الخليط تاعي على زوج، واحد منهم ندير له 2 ملاعق كبار كاكاو. ثم نجيب المول تاعي اللي كنت دهنته من قبل ونفرغ الخليط بهذه الطريقة حتى نتحصل على شكل كيكة رخامية. وانا كنت شعلت الفرن من قبل حوالي ربع ساعة، ونديروه يطيب حوالي 40 دقيقة على 150 درجة. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم، نتمنى انكم تجربوها وما تنساوش تضغطوا على زر اللايك وتشتركوا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله.